عليكم. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الصحة. خوتي، انا جيت للمعرض اللي كاين في مكناس وجبتكم معايا باش تشوفوا شي شويه. اليوم عامرة الخوت لحقاش اليوم الاخر. خوتي، هذا مرطي. الزيوت الطبيعية. الزيوت الطبيعية. اللوز هذه ماشي. لوز، اركان، ازير، جميع الزيوت. هذا زعفران حر. هذا راه كان فاس. هذا كرم فاسي. النيله الزرقاء. كاينه الحرة. المهم جميع. كاين هذا ديال الشعر الصوان. هذا بخار الشعر، ها هو. كيقوي الشعر وكيطول. تقوي الشعر ويطولو. شنو سميتو؟ بخاخ الاعشاب. بخاخ ديال الاعشاب، زوين بزاف. شكرا. شي زوين. هذا عملوا ديال اللوز. هذا املو ديال اللوز. هذا عملوا ديال اللوز واركان. املو اللوز. هذه كنا دايرين لها 100 درهم، 1600. كلشي كاين هنا. هذا التمر ديال الصحراء ديال طاطا. هانتوما الخوت، هانتوما هذا التمر ديت منه، ديت هذا. هذا شحال قلتي لي اختي؟ هذا 55 درهم. 50 درهم، زوين. تمر واحد طاطا. شنو هذا اختي؟ القهوة؟ هذاك العظم التمر. عظم التمر؟ العظم ديال التمر. علاش تيصلح؟ les gaz، السكر، كلشي. هانت هادي تسحب لي قهوة خوت، هادي ماشي قهوة، هادي عظم ديال التمر دايرة بحال القهوة. هانتوما خوت، هذا كسكس بالقمح بالإيلان، وهذا كسكس القمح بالأعشاب، وهذا بالسميدة، كلهم كسكس. هادشي تديروه نتوما ياك؟ تعاونية، تعاونية ديال هذا كسكس القمح بالنبق، تبارك الله. هذا بإيلان، هذا باش بالفوة، وهذا باش بالأعشاب، هذا الذرة ديال بالأعشاب، تبارك الله. الكسكسات كلهم كسكس الثلاثي ديال الحبوب، وهذا ديال الشعير بالكوكش ديال الشعير، البلبولة الثلاثية، تبارك الله. هادشي من اين مدينة هادشي؟ ها؟ خميسات؟ خميسات، تبارك الله. هادشي زوين. هذا الطحين ديال الخروب. ها انتم خوت اللي بغات شي حاجة دقيق النبك، لا بغاكم فين يلقاكم؟ لا ما لقيتوش نمرة التليفون عندك؟ النمرة واخا. ناخدو غير نمرتكم، اللي بغا يصوني ليهم يصيفطوا ليه حتى للدار هادشي اللي بغاو. هذا الدقيق ديال الذرة، هذا محمر، هذا ديال إيلان محمر، هذا الدقيق إيلان محمر. هذا الطحين ديال الزميطة بالقمح. شي خوت كسكسو بالروز، ها انتم كسكسو ديال الأرز، ها انتم ديال الأرز الخوت. كاين كسكس ديال الأرز ديال الروز، تبارك الله. أول مرة كنشوف هاد الشيء، سبحان الله. سحاب لي أنا كسكسو واحد اللي كاين. هما كثارين. شحال من وحدة؟ كدا وثلاثين، تبارك الله، ما شاء الله، ما شاء الله. العيالات المغربيات علاش قادات. شتي اش هذا؟ الشوفان، هذا الشوفان مطحون. ها انتم خوتي بغيت شي حاجة، شي زوين بزاف. هذا ديال الشعير، هذا الدقيق ديال الشعير، كلشي كيتباع، كلشي كلشي، تبارك الله ما شاء الله. هذا العسل ديال الدغموس، ديال جميع العسل كاين هنايا. العجينة صغير بلاتي تبارك الله، ها انتم صغير صغير. وهذه شوية ديال العلف، نشوف واش غير هاك. مبغاش ياكل، شد كل. يلا الخوت خليكم. هانتوما خوتي تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. تبارك الله شوفوا قداش ما شاء الله. أول مرة كنشوف أنايا بقر قد هاد الشي تبارك الله. هما انتما خوتي تبارك الله فيها بزاف كبيرة، ما بغيتش نصور الناس يدوزو، راه كثير هادشي بزاف هنا تبارك الله. عرفتي معرض دولي بمكناس هو هذا أكبر معرض شفتو أنايا، هو هذا هادشي كبير. كبير أخوت، ولكن الناس ندير لكم الدور. هانتوما الخوت تنقسم لكم غير بشوية بشوية باش اما صورت لكم كله كبير بزاف غيبان لكم كلشي، ولكن راه كاينين الناس الخوت، كاينين الناس وانا ما بغيتش نصور حتى شي واحد ما نصدق شي مشكل. دابا خوتي كنوريكم غير هاد الخيرات ديال الله ما شاء الله. صافي هادو خوت، هادو جمال، هذا الجمل، الجمل ما شاء الله. 40 درهم. شفتي؟ ها هو هذا جمل. حتى حنا باش نمشيو بحال سالينا سالينا. سلام، يلا السلام عليكم. تبارك الله هذا النعام. هذه نعام شحال كبيرة، هذه نعام شوية أطول نعام. هانتوما خوتي، هانتوما كيشوفوا، هانتوما ما شاء الله. هاد البلاصة كلها، هاد المعرض كبير، بغيت نصور لكم كامل ولكن كاينين الناس اخوتي، كاينين الناس ما عنديش كيفاش ندير نبدا نصور بلا ما نشدهم. شوفوا كل هاد البلاصة كاملة عامرة غير بهادشي ديال الماشية تبارك الله. شوفوا هذاك الدرهم قداش ما شاء الله داير ليه. هانتوما خوتي بغيت نشارك معكم الخيرات ديال بلدكم المغرب، أصحاب الجالية، خوتي الجالية، ديك الجالية كلهم محبين ويا ستار. باش نشارك معكم هاد الخير ديال بلادنا. المعرض دولي ماشي غير في المغارب، هذا معرض دولي كبير، يعني فيه جميع من أي بلاد، ماشي غير الصراحة غير المغرب، صراحة بحال ديال المغرب. المهم تبارك الله. شوف هذا شحال كبير، مشكلة كيف غندير ما عرفتش نزومي. شتي غيبان لكم صغير في الكاميرا ولكن راه كبير بزاف. شتي معرض دولي اخو، شي كاين هنايا واعر ما شاء الله. شوف تبارك الله تبارك الله. بغيت نشارك معكم. هادشي الخوت زوين بزاف. هذه كلها ديال البقر وغير الماشية، تبارك الله ما شاء الله شحال كبار من كلهم هنايا. هاد البلاصة غير ديال الماشية ما شاء الله كبارين بزاف. هانتوما. شربان صغيور، راه مو قداش كبيرة راهي تبارك الله ما شاء الله. هانتوما خوتي البقر ما شاء الله وكبارين ما شاء الله، غير إضاءة شوية باش تبين لكم كبارين بزاف. كل هذا عامرة بالبقر تبارك الله تبارك الله. مبغيتش نصور الناس، شتي شحال كبيرة ما شاء الله تبارك الله تبارك الله الخوت. المهم راه طويل هذا، ولكن كاينين الناس ما يمكنليش نصور نشد شي واحد نطيح معاه في المشاكل. يلا خوتي خليكم معايا. نتوما خوت تبارك الله ما شاء الله. هاد البقر شحال كبير. بغيت نوريكم هادي تبارك الله تبارك الله ما شاء الله شحال كبيرة. بقاو معايا. هذا ديال الحيوانات، الماشية والمشبين تبارك الله ما شاء الله. هادشي ماشي ديال.